السلام عليكم. سلام جميع متتبعين قناة زمان ليلى. بعد هاد الغيبة اللي ماشي طويلة صراحة، قصيرة شوية، اللي هي ديال اسبوع، غير هي انا ولفت انني نشارك معكم مواضيع يعني تقريبا يوميا. فهاد المده ديال اسبوع اللي انا ما حطيت فيها حتى شي فيديو، ما كانتش غير هكذاك وصافي. فانا جيت حامله لكم خبر وبشرى ساره للاصحاب القولون العصبي والناس ديال الاكتئاب. فانا عارفه بان كاينين ناس اللي متبعيني خصيصا لانني هدرت في هاد المواضيع، ولانهم كيتسناو لي لايف ديالي. لي لايف ان شاء الله غادي يكونوا قريبا على القناه، وغادي يكونوا بزاف ديال الحوايج اللي جداد. فانا اليوم جيت باش نشارك معكم الفرحه ديالي، و ميم طون نقول لاصحاب الناس اللي خايفين من انهم يمشيو للطبيب ويداواو، ابشروا خير. فانا كان عندي فانا ما جيتش وطلعت باش نشارك معكم هذه الفرحه في ديك الساعه. علاش؟ حيتاش عودتكم بانني غادي نتشارك معكم كل شيء وبصراحه، وانني سختو في هادشي ما فيهش الكذوب، وهادشي ما فيهش الضحك، وكيبغي تجربه تعطي التجربه ديالك الشخصيه، ولكن تكون يعني تكوني جربتي الحاجه باش تقدري تهضري عليها. فانا ديك الساعه كان يمكن لي نجي ونقول لكم انا شنو طرالي وشنو طرالي وفرحوا معايا وهادي وهادي وهادي، ولكن لا، قررت انني نتسنى اسبوع باش ملي نطلع ونهضر نكون على ثقه تامه انني تنقول شي حاجه اللي انا مقتنعه فيها 100%. فكنبغي نقول لكم بان من هذه اسبوع ما بغيت نحط حتى شي فيديو، بغيت يكون هذا اول فيديو ليا من بعد اسبوع باش نجي نقول لكم بانه واخيرا قدرت نشوف الطبيب ديالي من بعد. كتعرفوا الكونفينمون وداكشي وكانوا سادين. فانا كان عندي رونديفو ديالي السيمانه اللي فاتت، الاربع اللي فات، ومشيت وشفتو وهضرنا بزاف. وشنو النتيجه اللي خرج بها؟ هي انني غاديه نهبط هبط لي لا دوز ديال الدواء فقط من 3 شهور او 4 شهور ديال بدايه العلاج. من شهر تقريبا شفتو في شهر جوج 3 4 5 شهر 5، يعني من بعد 4 شهور ديال العلاج. يعني الشهر الاول كان فيه تقطع ديال الادويه وداكشي، وثلاثه الاشهر كان علاج اللي مستمر على نفس لا دوز. ودابا انا في هذا الشهر قرر انه يهبط ليا لا دوز. صراحه في الاول ما تخيلتش، حيت مشيت على اساس انني نبقى في نفس لا دوز ديالي او لا يزيدني دواء اخر او لا شي حاجه. فكنت تفاجئ انه كيقول لي بانك زعما هو تفاجئ فيا بزاف وفي التغيير ديالي اللي حتى انا حسيت به انني تغيرت بزاف، وان العلاج بنتيجه مزيانه معايا بزاف وعاوني بزاف. وليت انسانه اخرى، انسانه جديده، انسانه نشيطه، انسانه اللي رجعت روحي ليا. فما غاديش نقول لكم بان العلاج خاصو يعطي المفعول ديالو في شهر او لا شهرين او لا هذا، الا حيتاش كتكون اعراض جانبيه وتيستمروا بعض الاعراض اللي انا حتى الان مستمرين معايا. بطبيعه الحال هادشي كاين، فما غاديش نقول لكم، ولكن نقدر نقول لكم بان التحسن 80% او لا 90%. فشنو غادي نبغيو اكثر من هذا الشيء؟ شنو غنبغيو اكثر من اننا في ظرف 3 ولا 4 اشهر نكونوا خرجنا من واحد الحاله نفسيه وقدرنا اننا نحققوا هذا الانجاز؟ بالنسبه لي انجاز اللي كبير
بزاف انني في ظرف 4 اشهر فقط نوصل انني نهبط لا دوز. يعني من بعد الحاله النفسيه والنفس والجسديه اللي كنت فيها، فهذا بالنسبه لي انجاز كبير جدا. فبشرى للناس ديال القولون العصبي، ناس الاكتئاب، اللي عندهم تخوف من ادمان الادويه، اللي عندهم تخوف من ان الدواء يكونوا عنده اعراض جانبيه خايبه. كنبغي نقول لكم انني انا وعن تجربه خاصه، فانا ما طلعتش معكم. علاش ما طلعتش معكم؟ حتى بغيت نجرب نفسي سيمانه، ناخذ تريتمون ديالي سيمانه باش نشوف واش غادي نقدر نستمر على هذيك لا دوز ناقصه ولا لا، غادي نحس بشي حاجه ماشي هي هذيك وغادي نقدر نرجع لا دوز ديالي الاخرى. ف بغيت نقول لكم ان الاراده وان العزيمه هي اهم شيء. فانا النهار الاول يمكن حسيت بواحد شويه ديال التغيير، وهادشي غير بسيشيكمون، باش نجيكم الصراحه بسيشيكمون كتحسي بشويه ديال التغيير. كتقولي ربما انا لا دوز غادي يوقع لي هكا، غادي يوقع لي هكا، غادي يدير لي هكا، ولكن خويت راسي تماما وقدرت انني نتغلب على هذا الاحساس وانني ننساه في مرة ونتعايش مع لا دوز جديدة وكأنني أول مرة غادي ناخدها. ودابا داز تقريبا أسبوع وأنا في لا دوز جديدة وكنحس براسي بحال إلا كناخد لا دوز القديمة ديالي، حتى شي حاجة ما تبدلات. غدا الحمد لله مزيان بزاف. فداكشي علاش جيت باش نشارك معكم هاد الفرحة ديالي، خصوصا مع الفئة والناس اللي مرض بالقولون العصبي وبالاكتئاب واللي عندهم تخوف من الطبيب النفسي. ما تخافوش، سيروا، كاين الحل وكاين العلاج. الحمد لله الحمد لله. وعندنا دكاترة كف في المغرب صراحة. فانا ارتحيت مع الدكتور ديالي بزاف وقدر يعاونني بزاف وقدرت نعاون حتى نفسي بزاف. مهم هذا كان الموضوع ديال حلقة اليوم. كنتمنى انكم مهم اي كومونتير غادي تخليوه ليا على هاد لا فيديو هذا، غادي نجاوبكم عليه وغادي نقول لكم كل شيء. واكيد ان لي ديتاي غادي نقولهم لايف ان شاء الله. فوعد الحر دين عليه، وانا عند وعدي اننا هادشي كامل غادي نعاودوا لكم لايف باش نعاود لكم الديتاي ديال لي ديتاي، وباش اي سؤال نجاوب عليه وناخذ راحتي في الجواب عليه، باش ما نطولش الفيديو بحال هكذا، حيت كنكون باغيه نهضر بزاف وباغيه نقول بزاف الحوايج ومتحمسه باش نقول بزاف ديال الحوايج، ولكن كنفكر انني ما نطولش عليكم في الفيديو بزاف. فكان هذا هو سبب الغياب ديالي. فانا كنت باغا ناخذ ان سيمين باش نجرب فيها راسي، باش نطلع ونعطي معلومه صحيحه عن تجربه شخصيه. شكرا لكم بزاف وكنتمنى الشفاء العاجل لاي مريض يا رب. وشكرا فرحوا معايا وفرحوا لراسكم وقولوا حتى نتوما غادي تكونوا لاباس ان شاء الله وكل شيء غادي يفوت باذن الله. شكرا لكم بزاف وتهلاو في راسكم، واي تساؤل خليوه لي، اكيد غادي نجاوب عليه كيف ما كنجاوب على جميع الاسئله. شكرا، باي باي.